هداك هو الباب. يا يابا الفتحي قديش بدك لقدام، بدك تكبر الفقر. وليه؟ انا اقول لك كلمة جديد لعب مع التيس. طيب ليش ما انت فت اخذت الذهب؟ لا بده واحد يكون طوله مترين. تعرف فيها وجهة نظر، قنعتني. انا فايت لجوا، خليك عم تستناني هون. ها. ايش بده يصير؟ ماذا تفعل هنا أيها الغريب؟ ايه عم صوروا مسلسل؟ ماذا تعني بمسلسل؟ وما أتى بك إلى هنا؟ لك الله حيو زي سالم، مين بيتكم جساس ابو الكليب؟ مو ابو الكليب، نسيته، بعدولي بعدولي هيك. أتسخر منا يا هذا؟ سخ به إلى الأمير. محمد طلع الشغل جد، لك انا جابني على زمانكم. بطلع بمزح معكم. خيو رجعوني على زماني. أيها الأمير، لقد وجدنا هذا الغريب يتجول في حماك. لقد ألمتني بطني من شدة الطعام، دعوني منه. وماذا تريد أن نفعل أيها الأمير؟ أيها الأغبياء شحرور ومحرور، اذهبوا وأتوا لي بالطبيب على السريع. طول بالك أبو أمير، مشان نفخة بدك تجيب الطبيب؟ وماذا تريدني أن أفعل أيها الأبله؟ قوم شوف حالك. عم بمزح والله عم بمزح، بعدوا شوي عني، خذ شرب سفنتي بتهضم كويس النفخة. وماذا تعني سفنتي؟ هل هي ترياق؟ لك لا، كولا كولا سفنتي، ايش ما عندكم منها؟ يي صحيح انتم من اولي ما عندكم كولا. لك لا لا افتحها افتحها. صحيح امير بتجدبي، ارجع لورا ولو. ها تفضل ايها الامير ابو امير. ما هذا الشيء اللذيذ؟ إني أحس بالشفاء. ايه طيب أنا بحسن من دونه، ما بقطع من عندي، هلا بطنك كلها بتفش. يا له من شراب لذيذ، لما أنت واقف؟ هيا وشاركني الطعام، هيا. ايه رجعوا لك لسه حيصف على رقبتي، ارجع هذا ارفعك فلقة. هاي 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 هاي. كل. أين اختفى هذا الغريب؟ أين ذهب؟ وليه؟ فرعني؟ قف عندك، قف أيها الوقت. لك ليش وقفتوا؟ لقد أرهقتنا ونحن نجري خلفك. ايش رايكم تشربوا سفنتي؟ بيمشي حالكم ها؟ وما هي السفنتي؟ هلا كل ما توصي على العصر دبلوك اشرح له، خلص سفنتي طيبة، مشروب طيب، ها؟ ما تأذونا. خذوا برقوريكم بالسفنتي. انت لعبت كثير، خذ شرب. وانت سريع يخرب بيتك هلكتني. لقد عفينا عنك لأن طعمة السفنتي لذيذ. لك عايش عفيت عني، ايه جدك الفرعون؟ هلا بس دني وين صار الطريق؟ بدي ارجع المستقبل، عم تستناني امي. الحق بنا. لك استنوني اجيبكم، لك استنوا استنوا، لك صار لي ساعة تلحقوني، لك استنوا. نعم وين صرت؟ على حد علمي كنت عند الفراعنة. خليني اخلص منهم ولي. أين جيشي؟ أين قلعتي؟ أين ماينكسيوم؟ أين بوكاتسيوم؟ ولي العصر الروماني. بس هيد ليش لحاله؟ إنني حزين. ما بك يا امبراطور؟ قد مات جميع جيشي وانهدمت قلعتي. من أنت؟ أنا؟ والله بعرف شو بدي أقول لك، بس أنا جاي من الحاضر. من حماه؟ لك لا، من المستقبل. شو بدي اشرح لك هي؟ يعني بعد ما تموت انت انا بجي. هلا امسوك، اشرب هالسفنتي وفك حزنك. ما هذه المشروب؟ إنها مشروب السعادة؟ يعني هيك بدك تقول. هلا بس تشرب تنبسط. إنني أشعر بالسعادة. مو قلت لك بدك تنبسط كتير؟ بس هلا صار بدي منك شغلة. اطلب ما تشاء، بس ذهب ما في، شايف فلسنا. ابوس ايدك، ذهب ما بدي، بس قلي شلون نرجع على المستقبل، نروح عند امي، امي عم تستناني. اذهب إلى الباب من أتيت منه، ارجع يعني محل ما جيت. ايه ايه ذكرته، يسلموا. اشرب كولا. قولي. كم أنا سعيد. الله يخلينا سفنتي، لولاها كانت بهدلنا بين العصور. صحيح ما يعني ذهب، بس كسبنا وجهها طيبة.